ان بلان، لازم لك ان بلان. كي تصدم لاصال كي راك نشوفها بزاف هذه في لي سال دو سبور كاين صرا لا بلوبار دو طون لا بلوبار تاع لي ديبيوتون اللي يبداو لا ميسكولاسيون بلا كوتش بلا والو. فو دير لا فيريتي كيف حنا ماشي اي واحد يقدر يدير كوتش، الكوتش لازم تخلصو، لازم ان سويفي، لازم بزاف صوالح. دونك ماشي اي واحد يقدر يكون عنده كوتش. دونك واش نديرو حنا نسيو شغل بلي موان تاعنا بوش عندنا شغل الوسائل اللي يكونوا عندنا باطل، هذوك الوسائل جينيرالمون باطل. نسيو شغل نلحقوا لي زوبجيكتيف تاعنا. داكور، في هذا الفيديو هذا نحكي على سبور، و سورتو في هذا الفيديو نحكي على لو بلان. نحكي على لو بلان، نحكي كيفاش دير لا سيونس تاعك، و لامبورطونس تاع لي ريشيرش اللي ديرهم، و لامبورطونس كيف تاع ليفالواسيون. بغيف دوك تلقاو دوك ندخل في لي ديتاي شويه بشويه. هذه لا سويت تاع لا فيديو اللي درتها من قبل. لا فيديو اللي درتها من قبل حكيت على ليكسبيريونس تاعي هو لو سبور. دونك لو تيم تاع لا فيديو هذه هو لو سبور، لا ميسكولاسيون، لا بوكس. وفي لا فيديو سي لا سويت تاع ليكسبيريونس واش تعلمت من لا ميسكولاسيون لو سبور ان جينيرال. دونك في لا فيديو هذه نحكيو على لامبورطونس تاع لو بلان. لازم تكون عندك خطه، لازم دير ان بلان، لازم تعرف واش راك دير، تعرف لي زونطرينمون اللي ديرهم، تعرف وين راك رايح. داكور، تعرف لي زيتاب اللي تجوز عليهم باش تلحق وين راك حاب تلحق، سواء في سبور سواء نابورت كال دومين. الحاجه الاولى اللي ديرها قبل ما تبدا، كيما يقولوا قبل ما نلحقوا ليتاب تاع دير ان بلان، ديجا شغل لازم تعرف واش راك حاب. داكور، انا نهضر على لو سبور، مي دونك جو في سبيسيفي على لا ميسكولاسيون باسكو بزاف ناس يديروا ميسكولاسيون. دونك في لا ميسكولاسيون لازم تعرف واش راك حاب. داكور، تعرف واش راك حاب، يعني انت لوبجيكتيف تاعك ماشي دير لا ميسكولاسيون باش دير لا ميسكولاسيون. دونك لوبجيكتيف تاعك دير لا ميسكولاسيون باسكو راح تعاونك باش تكون عندك بلوس دو ميسكل، يعني تكون بلوس اتليتيك. ولا باغ اكزومبل تعاونك باش تنشف، حنا نقولوا تنشف يعني تو بير دو بوا، باش تعاونك باش تكون بلوس اتليتيك. بالك لا ميسكولاسيون ديرها اكوتي باسكو دير لا بوكس، بالك دير لو فوت، بالك دير فوالا. سا ديبون لوبجيكتيف تاع اي واحد. اي ميم لوبجيكتيف تاعك وعلاش ديرو، il faut se poser la question. يعني كي تعرف لوبجيكتيف تاعك، نقولوا باغ اكزومبل هي تنقص من البوا، وعلاش راني حاب نقص من البوا. يعني شغل تا با بيزون تكون عندك اون ريزون نوبل ولا شغل تعرف سا انكرويابل، ولا قادر يقول لك بون راني حاب لي ميسكولاسيون نقص في البوا جوست باش كي نلبس التريكو يخرج عليا، ولا باش الصيف راهو جاي باش كي نكون في لابلاج يعجبني لو كور تاعي، ولا عارف سا ميم بات شغل كي نشوف روحي نحس روحي بيان، نحس روحي اليز. لا كونفيونس تلعب دور كبيره في لافي تاع الانسان. داكور، دونك لازم تعرف قبل ما يعني ديسيدي باش دير ميسكولاسيون، لازم تعرف لوبجيكتيف تاعك، لو بوا يعني بير دو بوا، برون دو موسكل، نابورت كوا، نابورت كال اوبجيكتيف، وعلاش راك حاب تدي هاد الطريقه هذه، وعلاش راك حاب تنقص لو بوا، وعلاش راك حاب تزيد في الموسكل. هاد الصوالح بالك تبان لك بات، تبان لك شغل تبان لك عفايس ما ينفعش نخمو ديريكتومون، لازم ديريكتومون حنايا نروحو لاصال دو سبور ونديرو لونطرينمون. كاين بزاف يديرو كيف لو سبور جوست ان افي دو مود. نروح للصال دو سبور باسكو جاري، باسكو خويا، باسكو راح دير الميسكولاسيون، كي بالك نتايا ما تعجبكش لا ميسكولاسيون. سكو جو كومبرون تري بيان باسكو ابخي 13 سنه تاع سبور، مي سورتو ميسكولاسيون، درت عليك لحقت اون ايبوك وين كرهت، عندها 5 ans ولا 6 ans كرهت، ما لقيتوش درت لا فورس، درت لا سيج، درت فت عليهم كاع. على فون ما عندكش لا موتيفاسيون هذيك تاع تحطو على سال دو سبور، ميم مالغري تو برون دو بليزير، مي t'as pas de plan, t'as pas de but. Donc, je comprends très très bien. Donc, c'est pour ça que je n'appuie bizarre sur le fait que je suis flexible. Dès que je suis belle, il y a une musculation. Il y a une bizarre soirée. Sport, mais il y a une musculation, faire de l'exemple. Donc, لازم لك تعرف واش راك حاب وعلاش راك حاب دير le sport, surtout la musculation. Après, donc, تبدا دير لي ريشيرش تاعك، تحوس في انترنت، كاين كلش في انترنت. كاين كلش. ميم انا بيرسونيلمون درت ان بي دي اف فيه 6 باج، فيه دي بروغرام تاع ميسكولاسيون ستاندار، درته بالفرنسي باسكو سي لا لونغ اللي راني نقدر نمد فيها لو بلوس دانفورماسيون مالوروزمون. مي كاين بزاف كاين دي بروغرام ستاندار، يعني اي واحد هذاك البروغرام اللي درتو، اي واحد تلقاو لو لين في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو، تلقاو اي واحد يقدر يعني يدي منو بزاف معلومات ويديرهم، سي دي سيسيون ستاندار. دونك تتعلم، تشوف دي فيديو تتعلم، بوركوا با تحكمو بقاو ستيلو تنوطي كاع واش تعلم.
يعني لي زيتاب اللي تعلمتهم منين تعلمنا نمشيو تشوفوا لي زانفورماسيون تاعكم، واحد يكون باسيوني، واحد يحب لو دومين تاعو باش هكا يعني كيما يقولوا ما يمديكمش بولشيت، ما يسخرش بيكم. دونك فوالا ديروا ان بلان، يعني ديروا في بالكم باغ اكزومبل une séance تاع musculation standard عندك 5 exercices. Une séance تاع musculation standard عندك 1h15 standard، يعني ماشي نقول لكم هذه هي لي نورم، مي ستاندار سي 5 exercices. Allez نقولوا 6 pour un gros, par exemple une grosse séance تخدم 2 exercices. عندك des styles d'entraînement، عندك le split، عندك full body، عندك le half body، عندك بزاف صوالح. Le mieux pour évoluer، je crois que le mieux les عندك par exemple 4 fois par jour le mieux des splits باش تحكم كاع le corps تاعك، تفهم le principe تاع la musculation، شفت لا لوجيك تاع الميسكولاسيون واش راك دير. باغ اكزومبل راك ترفد دي بوا، راك دير ان موفمون يكون على حساب لي موسكل اللي راح تستعملهم. باغ اكزومبل جو سي با لي باك راهم هنايا، عندك ان موفمون يجي من حتى هنايا، دونك الموفمون تاعك هاك. دونك دير في بالك بلي لي باك باغ اكزومبل لو ميو سي تونجاجيش بزاف لي تريسيبس تاعك. باش ما تونجاجيش بزاف لي تريسيبس تاعك ما لازمش تفتح بزاف لي كود، وكان تفتح بزاف لي كود تاعك راح تونجاجي بزاف لي زيبول، وكان تدخل بزاف لي كود كي طبع هكا راك راح تونجاجي بزاف لي تريسيبس. دونك لازم تريح في الوسط، سا ديبون لومبلاسمون تاع لي بار. هاد الصوالح يجيو مع الوقت، مي باش تلحق لي بتي ديتاي دوسمون لي بتي ديتاي لازم او موان تدخل في لي غرو كيما يقولوا لي غرو زيتاب، يعني مراحل كبار. والمراحل الكبار هو ان بلان، لازم لك ان بلان. tu peux pas t'avancer بلا ان بلان، لازم تفهم لي ستاندار. اي عفسه عندها ان ستاندار في التريدينغ، باسكو في لاشين تاعي نحكي كيف على التريدينغ، نحكي على سبور. اللي ما عرفش اللي تحفظ الفيديو ما عرف على والو، يعني نحكي على سبور، نحكي على تريدينغ، تداول، نحكي على بزاف صوالح. فوالا دونك لازم لك ان بلان، لازم لك لي ستاندار تاع لو دومين اللي راك راح تونجاجي فيه، كو سوا نيمبورط كال دومين، جو مون فو، لازم لك ان بلان. ابخي كي دير لو بلان تاعك لازم تيستي لو بلان تاعك، ما تكونش مقلق. كيما قلت في لا فيديو اللي فاتت، لازم هاد الصوالح هادو سورتو لو سبور سي ان تروك تاع حياتك كومبلي. ما نكذبش عليكم، انا ما نحبش هذوك لي بروغرام تاع 5 شهور 6 شهور ولازم تشين بالخف ولازم تمسكلي بالخف، ولا صا ميم تلحق لوبجيكتيف تاعك وما تطلعش كلش، باسكو لوبجيكتيف تاعك تلحق مسكليه باغ اكزومبل بديت في جونفي حتى جوان، كي تلحق جوان راك راح تلاشي شويه، باسكو على لوبجيكتيف تاعك كي تلحق لجوان تكون مسكلي، راك راح تلحق لجوان تكون مسكلي بصح. دي في بالك بلي كل ما تكون مسكلي، كل ما تكون كيما يقولوا كل ما تافونسي، كل ما تكون صعيب اكثر. دونك انت كشرط لازم تدوبلي لي زيفور، ما عندكش ان اوتر اوبجيكتيف. دونك لو ميو سي اوبجيكتيف ا لون تيرم، يعني في بالك بلي لو سبور سي لا في، يعني سي تري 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 امبورطون في الحياه تاع الانسان، كو سوا بسيكولوجيك كو سوا فيزيك. دونك دير في بالك لون تيرم، دونك ايفولوي كشرط لازم تيفولوي في هذا لو دومين. مي ما نشرح ميم با نقول ايفولوي في هذا لو دومين، باسكو حاجه كيما يقولوا كيما واحد ياكل ولا واحد يشرب واحد يدير سبور، t'es pas obligé دير 5 سوايع 6 سوايع تروح كيما سبارسيات تروح دير دي سيونس دو مالاد شغل تعيي روحك ولا تحوس دير ان كور تاع كيما هذوك لي ستاتيو غريك تاع بكري. نو تي با obligé دو فير سا، تروح دير ا طون نيفو، باسكو دير في بالك بلي كاين دي بليسيور، كاين بزاف صوالح انا راح نحكي عليهم، لي سيتيرمون فوالا كيفاش دير، يعني كيفاش ما تخليش لو سبور يهلك. دونك تي با obligé تهلك روحك. لو سبور tu peux le faire mais doucement، تقدر دير دي فوتينغ. Voilà, un entretien تاع لو كور باش كيما يقولوا تريح ان فورم فيزيكمون، باش كيما يقولوا تستعمل لو كور تاعك اسي لو بلو لونطون بوسيبل. سا سري دوماج تلحق 30 40 تلقى عندك لي بروبليم تاع الظهر، ولا عندك ان ديبواتمون، ولا عندك بروبليم تاع السكر، بزاف صوالح اللي حنا واحد نيفيتيهم. حنا عندنا شغلت عندنا اون سيغتان مونتاليتي تاع وي لحقت 40 45 الحياه خلاصت وسي بون. طون انا بور مو طون كو عندك ان كور تقدر تجري به ماراطون، تقدر دير به بزاف صوالح، تي ان كور جون. دونك لو جون بور مو يكون عندك ان كور فونكسيونيل. دونك فوالا دونك لازم تعرف، نعمل ان بتي ريزومي، لازم تعرف واش راك حاب. دونك بير دو بوا، برون دو موسكل، تكون اتليتيك، تكون عندك اون فيزيون كيما يقولوا مفتوحه، ما تكونش مغلوق في المسكولاسيون، ما تكونش مغلوق وي لازم لي باك باول. نو كاين بزاف، انا واحد الوقت كنت مغلوق كنت مغلوق، ودونك افيك لو ركول فهمت بلي سيتي با اوبليجي تكون مغلوق، تقدر دير بزاف صوالح. دونك لوبجيكتيف تاعي انا هي نكون سوبل، يكون عندي لا فورس. سي با اوبليجي تكون عندي اون سورت فورس هيومين، تكون عندي لا فورس، تكون عندي كيف اون تكنيك، باسكو ندير لا بوكس، ندير لي زار مارسيو.
تكون عندي بون تكنيك، تكون اكسبلوزيفيتي، تكون رابيديتي، بزاف هاد الصوالح. راني نسيت تكون عندي توازن في الكور تاعي، في الجسم تاعي، باش ندير الجسم تاعي يكون عندي توازن. دونك واش لازم ندير نسي ما نابيوزيش بزاف لا فورس، ما نابيوزيش بزاف من لا سوبليس، يعني نسي ندير دي سيونس لي كيما يقولوا 20% من هذه، 50% من هذه، 60% من هذه، ملي راك ندير 100% من هذه، ملي راك نقص 50% من هذه، مي نسي نتوشي كلش، داكور. ومع الوقت على 10 سنين 50 سنه، بوركوا با 50 سنه، 10 سنين 20 سنه نلحق انكور يكون ايكيليبري، باسكو ديت اشاك فوا شويه منها. Après ça dépend bien sûr كاين لي athlètes كاين عندهم دي كومبيتيسيون، هذا جو ريسبكت، اي ميم هذاك سي ان سوجي نحكيو عليه ان شاء الله. دونك فوالا دونك خرجت encore une fois من السوجي، كان هاك نحكي على عفسه ومن بعد ندخل في عفسه اخرى، ندخل في عفسه اخرى. بريف دونك وي دونك لازم تعرف واش راك حاب، تعرف اكزاكتومون واش راك حاب، لازم تقول وعلاش راني معاود ندير هاد العفسه، وعلاش راني معاود ندير سبور، وعلاش ندير لاساج، وعلاش ندير لامسكيلاسيون. جو فو يعني جو فو اذا كانت عندك دي ريزون بيت ولا ستوبيد ولا نوبل ولا ماشي نوبل، المهم تكون عندك دي ريزون، لازم تفهم وعلاش راك دير هاد العفسه، تفهم وعلاش راك دير هاد العفسه. لازم دير لي ريشيرش تاعك، دير ما تكونش فنيان، سقسي الناس ودي من الناس، ماشي معناتها انا سمعت شفت الفيديو تاعي معناتها كاين منها واش راني نقول. كاين لا بلوبار تاع لي زوبينيون تاع الناس، يعني كيعطيو لك اون اوبينيون، لا بلوبار تاع لوبينيون تاعهم بالك 90% تاع لوبينيون تاعهم هي ليكسبيريونس تاعهم، الفيكو تاعهم، واش تعلموا، منين جابوا لي انفورماسيون تاعهم. قادر سي با جو في با دير كو سي ايروني معناتها ما كاينش، جو في با دير كو سي واي. دونك واحد يدي معلومات ويسيك شغل تريتيهم على سا صوص كيفاش يشوفوا لو موند. وكاين بيان سور كاين عفايس سي لا باز، كاين عفايس سي لي ستاندار. باغ اكزومبل لي زيشوفمون قبل لا سيونس تاعك، ما تقوليش انا ما نشوفيش قبل لي سيونس تاعي، جو مون فو شكون تكون نتايا، تكون ان بودي بيلدر عنده 50 سنه اكسبيريونس، بالك انت خرجت عليك، مي لا بلوبار تاع الناس لازم تشوفي، سي سيانتيفيكمون بارون لازم تشوفي، لازم تبريباري السيستم نيرفو تاعك، لازم تبريباري لي طوندون تاعك، لازم فوالا تبريباري المسكل تاعك باش تونجاجي لا سيونس تاعك قبل ما تثقل، سينون تبليزا سي كوم سا. يعني كاين واحد الصوالح ما نقدرش ندوزو عليهم. المهم دير لابلون تاعك، دير ريشيرش، دير لابلون، تو تيست هذاك واش تعلمت، تو تيست في لا سيونس تاعك، تيستيوه ماشي تيستيوه في سيمانه ولا اون سيونس باش نتفاهموا، ما نقدروش تدو لي بروغرام تيستيوه بوندون اون لونغ بيريود تاع نقولوا 5 شهور 7 شهور 8 شهور، على بالي بزاف. مي ديروا في بالكم اونكور اون فوا شغل حنا نحوسوا اللونغ تيرم، ابخي واش تعلمتو تنوطيوه، ديروا اون كونكلوزيون، تعلمت هذه وسيو كي تكون عندكم ان بلان، عندكم فوالا صوالح لي ستاندار، سيو دخلوا في لي ديتاي، لي ديتاي كيف سيو دخلوهم تتعلموهم من الناس، وكيف ما تحشموش لازم تسقسيو الناس. دونك فوالا سا سرا تو بور لا فيديو تاع اليوم. نسيت نهضر شويه ما قدرتش باسكو سي ان سوجي يهمني بزاف. اذا لحقتوا لهذا لا فان تاع لا فيديو تفرجتوا كلش، يعطيكم الصحه، ميرسي بوكو. عندي لا باج انستغرام انا نسيت لا نوفيل باج باسكو كان عندي واحد اخرى ابخي صاني ان بروغرام في الكونت. فوالا لا باج انستغرام، لو جروب تيليجرام اللي جوست لا نسيت كلش كاع لي ليان في لا ديسكريبسيون. لو جروب تيليجرام هذا نهضر على التريدينغ، بارطاجي كلش. راني بور لانستون راني في واحد لو تشالنج تاع ندير نبدل نخلي يعني ان كونت نبدا با كونت تاع 50 اورو نطلعو حتى 1000 اورو، راني نهضر على كل يوم شاك تريد نديرو نحطو في لو جروب. فوالا دونك يجيو دي فيديو واحد اخرين. جو سوي با تري اكتيف يعني في يوتيوب، نسي نبدلها، نسي مع لي نوفيل ريزوليوشن تاع 2022. اذا شفت هاد الفيديو ابري 2022 فوالا في لي ريزوليوشن تاع النوفيل اني 2022 هي تاع ندير بلوس دو فيديو، نسي شاك سيمين نخرج اون فيديو، نسي نكون بلو كونسيستون. اي فوالا تهلاو في وحدكم، à la prochaine.